السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا des abonnés، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي غادي نتكلموا على الفريق الوطني الجزائري، على جمال بالماضي، على القائمة اللي شفنا كيفاش، قائمة اللي خاصة معبد امون اللي ما تعجبهمش هذه القائمه، ما تعجبهم حتى شيء والله. ويدير كاع لاعبين كاع محليين، كوي زعما جمال بالماضي يدي لاعبين محليين كاع يديهم ال Coupe d'Afrique، يدي غير لعب. والله لا نار كيفاه عندنا، على ما يجيبش فلان، على ما يجيبش فلان، كيما راهم باغيين يجيبوا فلان، يجيبوا عوار. قال لك لو كان عوار يجي مليحه، يزهى. قال لك يسيب مع شي على بالك يسمعكم عوار، تقولوا باللي بيجيب عوار، بيجي باش يلعب بحذاه شيتا ولا داودي ولا، والله العظيم ما يجي. خاطر يقول لكم انا جاي باش نلعب مع الناس اللي يلعبوا بالون، ماشي جاي مع الناس وهما يديروا الديقات وانا نوقف موراهم نلاقي عليهم. يقول لك انا جاي بين نجي براهيمي، غلام، محرز، ماندي، بين نجي نلعب مع ذو. وانا يقول لك مع فيغولي، مع بن طالب، مع طايده، بين نجي نلعب مع ذو. وما خاصوش داير سيدك دح قدامو قاعد يلاقي عليه. كيما باغيين نتوما، باغيين تطلعوا لعابه كيما تطلعوا على ظهورهم، كيما نتوما 82 نيجيريا بشهرين ضربتكم بثلاثه، جاو الرجالة راحوا ضربوا نيجيريا في نيجيريا بزوج، في نيجيريا بزوج. شو كيفاش؟ ومن بعد نتوما واقفين موراهم، ومن بعد كي يكبروا تجيو نتوما قدامهم: حنا كنا نلعبوا، حنا منا، حنا. ما تجبدوش كاع الصح، كاع الصح ما تجبدوش. كيما كنتو بكري تكذبوا علينا، يقول لك حنا بكري كانوا مين يجيبوا واحد زوج، بصح واحد زوج كانت l'Afrique demandait، كيما في Coupe d'Afrique demandait واحد ما تزيدش، واحد ولا زوج ما تجيش. شو ضروك mais تجيب على روحك؟ شو ضربك تصيب 25 23 joueurs كاع من اوروبا؟ نتوما كنتو على بالنا بلي كنتو تكذبوا على الاجيال، حنا على بالنا بها، حنا نعرفوها وكشفناها شحال من خطره. هنايا جمال بالماضي ليس له اي املاءات من الاعلام، اي من اي جهة كانت، مثل ما كان يحدث في السابق في عهد الكراس وماجر، وما يدل على ان جمال يعرف كيف يفرض شخصيته باش في كل وين. جمال بالماضي فرض باش تكون عنده كل الصلاحيات كناخب وطني جزائري، والتي كان هو باش كان مثلما كان ماجر الكراس يرضون بالتنازل عن بعض منها لفائدة غيرهم، وهما ما يدل على أن بالماضي يرفض أن يكون المدرب الرابع، يرفض باش يكون المدرب هو الرابع تضحوا به. وين هو على بالو كلش. وشنا كيفاش الجهلاء البلاطوات نسموهم الضجيج والصراخ اللي كانوا دايرينه في البلاطوات تاع الحمامات، وين جمال بالماضي وين كاش اللي بغى يهدر عليه نقول له نعاودو. جمال بالماضي ما اقصى حتى لعاب، جمال بالماضي جاب لاعبين حسب المعايير، وفي الوقت الذي ناسي هؤلاء ان قائمة بالماضي وفق جابها وفق الاختيارات مدروسة، ماشي غير على الله كما كان يدير ماجر، غير على الله يتبليسا واحد روح جيب من البارادو، يتبليسا واحد روح جيب من البارادو لاعب دولي، جيب ديرة لاعب دولي يجي بيه كيما هكا، يتبليسا واحد بارادو، يتبليسا واحد بارادو. هذه باش نوجهوها للناس هذو. اللي راه يقول لك القائمة القائمة القائمه. خشناهم القائمه، كيفاش الناس قائمة تاع اللاعبين بين نروحوا نلعبوا مع قطر، فاني كيهضروا عليها. وهو ما اصر على هاد الناس، ما هما اللي داروا التهديم، عوض البناء. ونعرفوهم بلي ان مهمة بالماضي هي الارتكاز على المستقبل وليس الرجوع للماضي. باش ندخلكم لاعب راسكم، خاص كي يجيب بالماضي كيفاش، كي يدير قائمة كمدرب عالمي، بالماضي كمدرب يدرس، يدير قائمة مدروسة، ماشي قائمة تاع l'ambiance، بيجيبوا واحد l'ambiance وبيجيبوا واحد يجرينا وبيجيبوا واحد يعطينا المشروع تاعو. لاعب يعطيك مشروع كيما نهار ماجر قال لهم على حليش، انا ما حليش نحترموه، بصح ماجر نهار قال لهم جبنا حليش باش يعطينا المشروع تاعو. انت قلت بلي رانا كي مشروع تاع حليش، حليش لعاب، حليش ماهوش اداري، حليش ماهوش مدير فني باش يعطيك مشروع. قلت لكم بلي قلبتوا l'équipe nationale من اجل الشكاره برك، باش ترفدوا الشكاره، باش ترفدوا الشكاره. ما جبتوش نملة للفريق الوطني، ما جبتوش دورو للفريق الوطني، وما جبتوش لعاب نمله، نملة ما جبتوش للفريق الوطني. وين جمال بالماضي راه مستاء منكم، خاطش علاه مستاء من هذا زطشي والمجموعة تاعو. مكاش اللي قال لهاد المحللين سكتوا، خاطش على زطشي ماذا به يطيحوا ال moral اللاعبين المحترفين. مكاش نتوما شفتو كاش نهار زطشي قال لهم نعقلوا حنايا الحاج محمد روراوة كان من يكثروا عليهم الهضرة يخرج في الاعلام يقول لهم يا ودي هذو وطنيين، هذو باين جزائريين، هذو منا راهم يلعبوا. قال لك باليوم يجوا من اجل الدراهم. خرج لهم الحاج، شا قال لهم؟ قال لهم يا ودي هذو ما خاصهمش دراهم، هم يتلقاو اموال تاعهم في الانديه. بصح حنا هذا زطشي ولا ال manager ناس ملاح ولا اي واحد منهم، باش الناس خرج وقال لهم يا ودي سكتوا، هذو ولاد الجزائر. باش الناس اللي شافها يجي يقولنا، اللي شاف زطشي يهدر هاد الهضرة يجي يقولنا، ولا واحد من المجموعة تاعه. خاطر خرج لهم غير بو حداد قال لهم هاك ما يهدرش، كرسل لهم غير في الميسنجر ولا في الفايبر داير غيرها كاع يسكتوا. والله لا كاع سكتوا، ودار لهم ايها كاع يسكتوا. يرسل غير التصويره ما يهدرش، يرسل لهم في الفايبر، يرسل لهادو تاع الهداف، يرسل لهم هاك، يدير لهم هاك، ايا والله واحد ما يهدر، ايا كاع عباد والله واحد ما يهدر. باش ندخلكم لعبه. وضروك غادي ضروك حداد يرسل لهم التصاوير تاع هاك يسكتوا على زطشي وما يزيدوش يجبدوا على الشيشة وما يجبدوش على زطشي. هي باش نقول لكم غادي ما يولوش يجبدوا عليهم، خاطر على حداد غادي يرسلها لهم سكتوا. وشوفوا تشوفوا عقلوا عليا اش راني نقول لكم، دروك يسكتوا. خاطر علاه كي يلعبوها يعايروا في زطشي ويشكروا اللعاب تاع بارادو. راك تشوف كيفاش يعايروا زطشي ويجبدوا لك لعابه، يشكروا لك اللعابه تاع بارادو، قاضبينها من الوسط، قاضبينها من الوسط. باش نبينوا لكم بلي هاد الناس ما فيهمش لامان، هاد الناس ما عندهمش لامان كاع، ما عندهمش صاحبهم الدراهم برك. اي باش نقول لكم برك حنا، باش خرج على جمال بالماضي وين عنده contact مع الوزير direct، قال له القائمة درتها، قال له الناس وساميكا، قال له بين سيي بين جي بين شوف لعابه محليين، بين شوف منا بين شوف إيه. الناس دخلهم هذو هم يدوا الدراهم في القنوات، يهضروا باش يدوا الدراهم، يدي 2,500,000 كانوا يعطوهم من شهر لشهر. ضرب قناة الهداف هذوك الناس راهم يجوا يهضروا 2,500,000. كان même بالشيخ يدي ما كيطيح له في الشهر، طيح له 40 مليون ولا راه يدي، خاطر يدير علاه ما يمنكوش كاع. اي باش نقول ما يمنكوش، خاطر اللي يمنك ما يديش، كل حصة يدي الشيك تاعو ويجي خارج. باش ندخلوهم مليح بريسانكم. هاد الناس كانوا يخدموا. وين جمال بالماضي كان عنده اتصالات مع الوزير، وين طلب من هاد القنوات باش يسكتوا، خاطر هدرها direct، وزاد طلب من الوزير الشبيبة والرياضة باش هاد القنوات يسكتوا. باش نقول لكم حنايا هذه هي، وان شاء الله بربي يسكتوا علينا، خلوا الناس تخدم. صحيتو، ربي يحفظكم.